بالك خيرية، طولي بالك حبيبتي، يلا ما بقى الا تجي امسكي، يلا طولي بالك يا رب دخيلك. طولي بالك لك، طولي بالك شباب، يلا بنلحق لك بنلحق، طولي بالك، يلا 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 بشير خلينا تقلبي يلا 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 يلا. يا مو بوران، شو صار بالمي السخنة؟ يلا عجلو. لك يلا يلا يا مشاي، لك يلا هدية عشت الشبكة. يا مو بس يا علامتي. لا يا حبيبي لا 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 يا ستي لا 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 يا ستي لا لا. معتز تعال تقبرني، تعال شوف ابنك. عيسى شو هالقامة؟ عيسى شو هالقامة؟ عيسى شو هالقامة؟ عيسى شو هالقامة؟ الحمد لله على السلامة، الحمد لله على السلامة. طيروا علوا يا حمام، طيروا علوا يا حمام، طيروا رفرف فوق الشام، طيروا رفرف فوق الشام. سلم لي على أهل الشام، سلم لي على أهل الشام. الشام عروسة مزيانة، الشام عروسة مزيانة. أحلى الشام برجالة، أحلى الشام برجالة، أحلى الشام بحالة، أحلى الشام بحالة، أحلى الخير بخيالة، أحلى الخير بخيالة. إلي على ميالة، إلي على ميالة. أبعي صابو خيالة، أبعي صابو خيالة. ابني يا مو، ابنك حبيبي، ابنك. ما شغل. الابن الغالي. خليك فوق لك معتز، فوق انت، فوق، خلي راسك مرفوع لفوق لفوق. ماني مصدق عيوني يا ابي. تعال تعال. ماني مصدق عيوني. أهلين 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 برمضان، أهلين أبو العز. قدمك خير ابن عمي، خيرية ولدت وجابت صبي. شعو يا أبو، شعو أبي، شعو لحم. اشتقت لك يا أبي. لك أهلين أهلين. بسم الله ما شاء الله، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد. بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله. قدله لحفيدك ابو عصام، قدله. حياك. ما تخاف ما تنسى. رح سميه على اسمك يا أبي. أبي لا أبي، الله يرضى عليك، أنت حابب اسم جود خليك على اسم جود، اسم شوكت أخذه أخوك، خلاص أبو شوكت عصام. خلاص بإذن الله سميناه جود. مبروك علينا جود أخي، مبروك علينا. الله يعزك يا أخي، الله يعزك. أهلين جود. طالع زقرتها لا لأبوه. لا والله طالع لجده. لا لا لا، طالع لك زقرته أبو ضايع، بس أزعر شوية. اللهم صل على محمد وآل محمد. تابروني تابروني انتو الكل. ايه سيدي، شو حلوانه والصبيات لشوف؟ حلوانه عندي يا أبي، حلوانه عندي. شلونك ابو العز؟ طمني، شلون الشباب؟ كلهم داعين لك يا أبي، داعين لك. بس هيك من كم يوم راح لنا رفيق، غدر فيه أسير فرنساوي، راح شب مثل الوردة، كان من زينة الشباب والله. الله يرحمه أبي، منيته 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 قدره منيته. تعيش وترحم يا أبي، والله ماني مصدق عيوني. أهلين أبو العز. أبي هو. أهلين أبو الغالي. أهلين فيك يا أبي. يا أبي بدي أسألك سؤال. تعال بسأل سأل سأل، صار زمان على حركشاتك أنت، هات لشوف. والله هن كركوا علي كثير يا بي. شو قصة هي الفرنجية؟ أبي خليك بحالك هلا، قوم شوف عيالك، انت هلا صار عندك عيالك أبي، خليك هلا هيك مع أمك وأخواتك، ورجع بعدين لفوق لعند شبابك. وقصة هي المرة ما راح لك انساها، لا لا تنساها، راح جاوبها، بس مو هلا، حتعرفها أبي، أول على آخر حتعرفها، حتعرفها. ايه اللي بدك اياه يا أبي، اللي بدك اياه. ايه الله يرضى عليك، الله يرضى عليك يا معتز. بعدين لا تنسى انت واحد ملاحق والعين عليك، يعني ما بدنا نفوت بمشاكل، الله يرضى عليك. نلاقي لها حل لمشكلتك بعدين بالاخير. قوم هلا موشي، روح اتكل على الله، روح روح. يسلم لي ربه ابو عصام. اهلي ابو العز. شايف ابن عمي شو بيشبهك؟ أنا بيشبهني كثير والله. تقول أنت الخالق الناطق. لك لك ابني، هذا ابني. يا حي الله بأبو الجود أبو معتز. يا رب يا رب تبعت له أيام أحلى من أيامنا يا رب. دخيل الله دخيل الله. أهلين أهلين زكريا يا ميكائيل. أهلين وسهلين، الله حيو. على السلامة. أهلين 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 وسهلين. ولد حرام. أهلين يا عبد العزيز، يا عبد العزيز، السلام عليكم. أهلين عيوني. حاج الدية. أهلين عيوني. أهلين ولد حرام. أهلين عيوني، أهلين. وين أبوك أمين؟ نزع بسوريا شيء مخاوير. فتحتها قدرت فول، أول ما تفتحها بدي صحن فول تحت دياتك يا سليم. الله يرضى عليك. أهلين وسهلين. الحمد لله على السلامة يا عصام. أنا أبو عصام، لك روح الله خلينا إياك يا رب، الله يوفقك، خلينا إياك. الحمد لله على السلامة. الله يعطيكم العافية، الله يعطيكم العافية. أهلين أهلين. فش فشافش فشافيش. لك يا أهلين ويا سهلين، حي الله أبو عصام. والله شرف يا بي، وهي كرسيك، نورت المحل. الله يرضى عليكم، الله يرضى عليكم. والله شكله هالزنبق ما رح ينبق اليوم. الله لا رجعنا خايبين عقيد. امين امين. كأنه في صوت معه. اي والله في صوت. شو عقيد؟ نطلع له؟ خليه شوي ليستوي، لنشوف شو بده يعمل. شو عقيد؟ نطلع له؟ خليه شوي ليستوي، لنشوف شو بده يعمل. افتح حريشهم عم يتقاسموا. نقول الله عقيد؟ منقول الله. بريك من ايدك انت وياه ولا؟ بدك دخيلكم دخيلكم يستر على عرضكم. شو يا انفوت؟ شايفك صرت قطة. طول بالك ابو ضاري، رح احكي لكم كل شيء، رح احكي لكم كل شيء، كل شيء. شو بدك تحكي لنا ولا شو بدك تحكي؟ وليكو الحكي قدامنا واضح مثل عين الشمس. عم تسرق ما هيك؟ الله حيو حكيم حمزة. اهلين على راسي. شلونك؟ بشير تمام الحمد لله. والله ما عم نسرق، والله ما عم نسرق. إذا بتحلف مرة ثانية برب العالمين لسانك بقص لك يا ولا. بس خليني احكي. اسكتوا لك ندل، انت واحد واطي وحرامي. أنا مالي حرامي، لك مالي حرامي. كان شو أنت؟ هذا اللي قدامنا كلياته شو؟ منين جايبه؟ ها؟ والله جوعانين، من الجوع سرانا. كحاجة جوعانين، شوي جوعانين. الواحد لما بيجوع يمكن يسرق مرة، أما مو كل مرة. بعدين هاد كله جوعانين. ها؟ احكي ولك واطي، ليش عم تسرق؟ داخل على عرضك، داخل على عرضك، أنا مو حرامي، أنا عم بسرق أعطي الفقرة. الله وكيلك، وكيل السماء والأرض، عم بسرق مشان ياكلوا الفقرة. خرس ولا؟ أصلاً لو كل واحد عمل مثلك ما كان صفي فقرة بالدنيا. كذاب. معك حق سمعوه، روي، معك حق. حملوه هو والأغراض على الطنبور، يلا.